إله سوريالي سليم ساري. أتمدد كخيوط فشل في وجه الصمت كموحد يتهاوى كلما أينعت حواسي بالهذيان. ها أنا أتهطل على بقايا العبير فراشة عاشقة للرحيق حيث يرتعش اللون على رفات الوتر متفاوت الزرقة متموج البياض. كان وهج اللمعان صادما حين امتدت من الإطار أصابع ثائرة على جمود اللوحة شاخصة كمرآة تسربت منها طلاسم السحرة. استنشق رائحة بخور أعلن تمرده في الأرجاء وأجلس في شغف الانتظار مع غائب كلما طلع خريطتي تاه عني. الآن لي رغبة البكاء في يتمي أنا أغنية من نزف الضياع لي شيء يشبه ستارة عيتها لعبة الريح المتسربة من النافذة حيث أطاعت التسبيح في محراب حبيبي. نصف قمر يباغتني عند احتضار الضوء حتما ستعبث الساعة بموعدنا حتما سيتوقف الوقت عند اللقاء كصمت ككل صمت كل سراب كل ريح عاق. أجيء زنبقة عافقة بالورد مصوحة باللون أجيء براءة بللت عرائسها ثم رقصت وحدها هناك في طرف الطفولة. ها أنا أخون كل بروفيلاتي أسترق نظرات إلى صوتك أحتضن لهفتي وأغرق في مشهد عناق خيري. أكونك رجلا من كرتون ملون أكون
أدونك رجلا من كرتون ملون، كان يوما علبة فاخرة ضاع محتواها في غمرة النسيان. لن يعود ذلك الشارع عابسا حين نلتقي، لن تبدو الشمس حاضرة، هناك أفق، هناك تشكيلات غرائبية تكبر، بيوت تطير نحو السماء، غزلان بيضاء ترعى حشائش السحب، أيقونات تلبس أزرارها، هذينات أخرى تنتمي إلى مكعبات وتجريد، وبيكاسو يستلذ إيقاعات فرشات عاشقة. ما زال الموعد يرتب هندامه للقائنا، أكاد ألحق نبطه ذلك المتسارع مثلي تماما حين أخلق لونا وأختلس نظرة على امرأة قابعة في لوحة آخر الرواق. أصير موناليزا جديدة لحبيب زجاجي، يرسم ضفائري على الماء فتفيض هالات وقصائد. غريب أنت أيها زجاجي، حين يهوي المساء وتجيء عذروات الليل بأغاني الدهشة، تتجلى شعاعا كالمسيح على تراتيل النشيد فرجني لصبايا بين أصابعهن كتاب العاشقين المقدس. هناك تبدو كإله أمون توزع بركاتك على البؤساء، تقيهم رياح العواصف الراكضة نحو أكواخهم، ثم تحتكف قلعتك داخل الإطار. أكوابك مترعة، ألوانك تسكر، وشهوتك أبدية الجنون. هل الآن أن أغني مثل ساحرة في وثنية قديمة؟ هل لي أن أعود من آخر أسطورتي تسبقني النشوة قبل الاحتراق؟ ها أنت هنا قبل الموعد بعمر ودمعتين، تفتح صدرك حد الامتلاء، تستعجل الخطى، تهرع نحوك ألاف الجنيات، ألاف العصافير، وتحت قدميك في أسفل اللوحة مراتع للغزلان، بحيرات للبشع، غابات لذئاب حلت عليها لحنة الرعاة. يا سيد العطور القديمة، يا طيفك، يا أنالك، خضب القماش بالجنون، أضف تركيبة مباغتة للماء للشفق، وأنا أعدك بالوصول من الجهة المقابلة للون للموعد، لننصهر معا في نقطة فراغ. أعدك بالوصول من الجهة المقابلة للموعد، للون، لنسهر معا في نقطة فراغ.
أعدك بالوصول من الجهة المقابلة للموعد للون لننصهر معا في نقطة فراغ. إله سرياني سليم سرائري.